السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم إن شاء الله غادي نخدمو شابتر 2 thermodynamique chimique SMC S4. Donc chapitre 2 variation des fonctions thermodynamiques chimiques. أول حاجة غادي نشوفوها هي la grandeur molaire partielle. Grandeur molaire partielle. Grandeur molaire partielle. Donc غادي نشوفو définition et procédure de calcul. Et procédure de calcul. Donc G bar avec يتسمى grandeur molaire partielle de constituant E. بالنسبة للجي بلا بار كيتسمى grandeur molaire totale كيتسمى grandeur molaire totale. Donc on appelle un grandeur molaire partielle, on appelle un grandeur molaire partielle notez GI bar. Et donc G bar شحال كيساوي G bar si la dérivée d'un grandeur molaire total par rapport à le nombre de moles. Donc c'est D de G à la D de N, et bien sûr P et T sont des constantes, NG différentes N NE. مزيان هذا هو G bar. Le grandeur molaire partielle ما هو إلا la dérivée ديال grandeur molaire total. Donc cette équation devient l'équation l'équation 1 devient donc D de G si delta G par rapport à la température P et N sont des constantes fois D de T. اللي درت عليه la dérivée par rapport à T, donc نضرب fois D de T plus delta G ou la D de G la D de P, bien sûr هنا T constante, N constante fois D de P plus la somme GI bar fois D ديال N D ديال NE. مزيان حتى الآن واضح مزيان. Donc A P et T constante ذكرنا هنايا P وعندي T constante. دونك هذا فين غادي يمشي؟ هذا غيمشي للزيرو وهذا غادي يمشي للزيرو. دونك D de G donc T constante ça veut dire هذا غادي يمشي للزيرو وهذا غادي يمشي للزيرو. دونك دي دو جي شحال تساوي؟ دي دو جي غتعطيك هي لا سوم ديال جي اي بار فوا دي ان اي. مزيان هادشي واضح. دونك انا الهدف ديالي هو نبين على واحد تيوريم اللي كنستعملوها بزاف. دونك هاد التيوريم سميتها تيوريم دولير. هادي مهمة وكنستعملوها أول سؤال كيتحط في الإكزام تيوريم دولير.
مزيان. دونك الا قال لك براهن على هاد التيوريم دولير غدوز في هاد المرحله هادي وهادي صافو دي هاد التيوريم دولير شنو كتقول شحال كتساوي كتقول لك بلي جي كيساوي لا سوم ديال ان اي فوا جي اي بار. هادي مهمه بغيتكم تحفظوها حتى الا ما عرفتوش يعني الا ما كنتوش تبرهنوا عليها مهم حفظوها نستعملوها بزاف. دونك عندك دي دو جي جي على لا سوم ديال ان اي فوا جي او بار. شنو درت هنايا دخلت غير لانتيغرال هنايا ودخلت لانتيغرال هنايا. دونك لانتيغرال دي دو جي جي لانتيغرال ديال دي ان اي هي ان فوا جي بار يعني كوندور مولير بارسيال. دونك جي شحال تساوي غتعطيك هي ان ان جي ان بار ان ان جي ان بار بلس ان دو جي دو بار بلس تال ان كا جي كا بار. واضح مزيان. دونك غادي نشوفو حاجه اخرى. دونك دابا غادي نشوفو واحد لا رومارك تري امبورطون. غادي نشوفو سانتيفيكاسيون فيزيك دان غروندور مولير بارسيال. دونك il est important il est important il est important de faire la différence c'est très important de faire la différence entre un grandeur molaire total entre un grandeur molaire total les OG et un grandeur molaire partiel. Un grandeur molaire et un grandeur molaire partiel. GI bar. Donc, كيف قلت عندك GI la grandeur molaire ركزوا معايا la grandeur molaire de constituant I. شوف هاد I هادي فين كاينة فين عندي بيان سور إلا كان عندك la grandeur molaire يعني التوتال جي ما فيهاش البار la grandeur molaire توتال يعني نزيد لكم هادي توتال la grandeur molaire totale du constituant I هاد I كي دايرة pure ça veut dire seul مزيان. مي جي بار ou la grandeur molaire partielle la grandeur molaire partielle du constituant I. مي هاد ركزوا عليها فين عندي هادي دان constituant I مي دون لو ميلانج عندي في الميلانج ماشي بيور دون لو ميلانج هذا هو الفرق بيناتهم دون لو ميلانج. دونك اون جينيرال هذا السؤال كيتحط كيقول لك عطيني لا سينتيفيكاسيون فيزيك ملي غادي نخدمو السيريه غادي يبان لكم هادشي. اون جينيرال توجور عندي جي اي il est différent GI bar. GI il est différent GI bar. شنو قلنا على هاد I فين عندي هادي il est pur. Donc I pur ça veut dire seul. Et هنا عندي I فين في الميلانج I dans le mélange هاد الكونستيتيون I تتكون في الميلانج dans le mélange. Bien sûr عندي دي كا بارتيكولي اللي غادي نمرو نعرفوهم. هاد كا بارتيكولي شنو كتقول ليا بيان سور الا كان عندي متى حيت اون جينيرال قلت لكم بلي توجور تيكون عندي جي اي الي ديفيرونت جي اي بار ça veut dire غروندور مولير توتال اي هاد لا كونستيتيون كتكون بور
et la grandeur molaire partielle تكون عندي I dans le mélange. Donc يمتى كيكون عندي هادو متساويين. Donc cas particulier يمتى كتكون عندي GI كتساوي GI bar. Donc يمتى كيكون عندي الغروندور مولير توتال كيساوي ان غروندور مولير بارسيل. الا كان عندي ميلونج دان غاز بارفي او لا ميلونج دو ليكيد مزيان هاد ليكيد يكون ميسيبل. دونك الا تنساو لك هادو في التمرين شنو تيقول لك ما تيذكرش لك راه يقدر يقول لك عندك ميلونج دان غاز بارفي او لا ميلونج دو ليكيد. الا ما قالش لك هادو تيقول لك بلي عندك لا ديتيفيتي اي فيريفي. الا قال لك هاد لا ديتيفيتي اي فيريفي ça veut dire que عندك جي اي كتساوي جي اي بار. متى كتكون عندي جي اي ديفيرونت جي اي بار الا كان عندك ميلونج غيال بحالاش بحال اش دوزو او لا ميثانول سي اش 3 او اش. ça veut dire تيقول لك با داديتيفيتي. مزيان دونك دابا غادي نمرو باش نشوفو حاجه اخرى. دونك غادي نكملو دابا داكشي اللي شفنا على اون غروندور مولير بارسيال سميناه جي. دونك هاد جي اون جينيرال غروندور مولير بارسيال. دونك دابا يمكن ليا في هاد الشابيتر هذا غادي نخدم على لي فوليوم. في الشابيتر 3 اللي ديجا خدمنا على البوتونسييل شيميك. دونك فين ما تنلقى جي كنعوضو على حساب انا باش خدام. دونك غادي نشوفو ابليكاسيون او فوليوم. سافو دير فين ما نلقى جي غادي نعوضو بفي اي وفين ما نلقى جي اي بار غادي نعوضو بفي اي بار. سافو دير شفت ان غروندور مولير بارسيال شفناه هو جي اي كتساوي هي دي دو جي على دي دو ان اي. سافو دير فين ما نلقى جي اي بار غنعوضو بفي اي. دونك في اي بار هي دلتا في او لا دي دو في على دي دو ان. بي et T sont des constantes ان جي ديفيرونت ان اي. او التيوريم دولار شفناها. التيوريم دولار هي في كتساوي لا سوم ديال ان اي فوا في اي بار. هاد القواعد هما باش غادي نخدمو في السيريه وفي الامتحان راه مهمين. هذا ريزومي بيان ديتايي. دونك في غيساوي لا سوم ديال ان اي فوا في اي بار اللي هو غادي يعطيني في كتساوي ان ان في ان بار بلس ان دو في دو بار اكسيتيرا حتى ان كا في كا بار. وغادي نشوفو واحد لا غولاسيون اللي هي تسمى غولاسيون دو جيبس دو هيم. غادي نحتاجوها في السيري. هادشي هاد لا غولاسيون دو جيبس دو هيم نخدمو بها في اكزرسيس 2. Je pense que la première question, la deuxième question. Donc la relation de Gibbs de M, je vais la somme de NI, la somme de NI fois D de JI bar 0. Donc N1 DJ1 bar plus N2 DJ2 bar plus etc. N4 DJK bar 0. دونك فرق ما بين التيوريم دولار ولا غولاسيون دو جيبس دو ام ما يتخلطوش ليك. مزيان دونك دابا غادي نمرو نشوفو حوايج اخرين.